اللهم يا خير معبود، يا من لا يجوز لغيرك السجود، ويا من لا يستغني عنك أحد في الوجود، نسألك ألا تكسر لنا قلبا، ولا تصعب علينا أمرا، ولا ترد لنا دعاء. اللهم احفظ لنا أحباءنا ومن يريد بنا خيرا. اللهم اجعلنا ممن تفاءل بخيرك فأكرمته، وتوكل عليك فكفيته، ودعاك فأجبته. اللهم آمين.